بسرعة بياخذ المدرب مشعص، ما عندي وقت كثير. coach اليوم محضر ماتشك كثير منيح، دفاع منطقة رائع جدا، فوز لفريق هومنتمن على حساب الرياضي. شو بتقول عن ال game؟ عم ندافع على ارضنا. هاي 501، هاي رسالة لل playoff. 502 اليوم، 502، هاي رسالة لل playoffs انه نادي الهومنتمن رح يرجع ينتفض. اول ما نغير ال element ال center الناقصنا بيركب البازل بنروح كثير بعيد لبعدين. كلمة عن والتر هاتش و50 نقطة، career best كمان بالنسبة له. فينا نقول احسن من هيك، خاصة على ال ball screens ما حدا مهدي وقدرنا نستفيد منه. مبروك coach جو مشعص.